guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. so انا متخفية ليش؟ لانه عملت شيء بشكلي كالعادة. فجاهزين لل look؟ 1 2 3. كيفكم يا جماعة؟ شو الأخبار؟ بعرف انه عطول بصدمكم بشعري وباللوكات اللي بعملها، بس انه هاي المرة شعراتي غير، عملتن اسود مثل لون قلب اعدائي. شو رايكم باللون؟ شوفوا اللون واللمعة ما شاء الله. ف هيك نحن قاعدين بالبيت انا وماما ملانين، خلصت امتحان الصبح، فانا وراجعه على الطريق قلت لها ماما بدي اغمق شعري، فبتقلي جيبي هاي وهاي وهاي. جينا سويناه بالبيت وطلعت معنا هاي النتيجة النهائية. شو رأيكم؟ okay wait، خليني اورجيكم عن جد اللون وكل شيء. هيك شوفوا قد ايه اللون طلع كثير حلو و كثير لبق لي، لانه already انا عملته قبل بمره، بس المره الماضيه لما عملته عملته لما عملت عمليه انفي، فما شفتوني كثير، يعني كنت هيك متخفيه، بس هلا طلعت لكم هيك بالصريح. وبعترف انه شعري صار اسود. ف بدي تعطوني رايكم، وصورت لكم فيديو تيك توك كثير حلو كمان. اليوم عندنا فعاليه، ولانه في قريبا شيء كثير حلو راح يصير، فبدنا نروح نجهز حالنا ونجيب اغراض ونسوي ونعمل، فكونوا جاهزين. لين حبيبتي تعبانه ما راح تيجي معنا للاسف، بس رايحين انا وماما ومصطفى وبس. بدي اياكم تترقبوا وتعطوني رايكم يعني صريح بس بطريقه لطيفه، يعني بلون شعري الجديد. حسيته هيك طلع لي نورني، طلع لي لون عيوني هيك وضحني وبس، بس بطريقه لطيفه يعني بلون شعري الجديد. حسيته هيك طلع لي نورني، طلع لي لون عيوني هيك وضحني وبس. وال outfit اليوم هاي بلوزه بنطلون و shoes اسود وشنطه سوداء. فهلا بدنا نطلع كثير متاخرين، من الساعه 3 المفروض نطلع، هلا الساعه 6 وبس. bye، تعالوا معي.